اليوم جبت لكم وصفة بالكبدة سهلة وبنينة وتمتم توجدوها، و surtout بزاف بنينة. تسحقوا حبة بصل، حبة طرشي، حبة طوماطيش وشوية كبدة، ويكون عندكم طبق بزاف بنين. وهكذا كي تكون عندنا كبدة نقدروا نديروا وصفات وحدوخرين، ماشي لازم كبدة مشرمله. تقدروا تزيدوا معاه les frites، ولا تقدروا ديروه ساندويتش مع les frites، ولا ديروه deuxième plat في رمضان. اروح تشوفوا معايا كيفاش نوجدوه. هنا في مقلة قطعت حبه بصل هكذا بالطول، زدت قطعت حبه طرشي، خليتهم يتقلاو شوية، ومن بعد زدت لهم حبه طوماطيش كبيرة مقطعه des morceaux، وهنا زدت خليتهم يطيبوا نص طياب. ومن بعد زدت الكبده تاعي قطعتها morceau ات صغار، تقدروا تقطعوها morceau ات كبار كيما تحبوا نتوما. ومن بعد زدت لهم التوابل، درت شوية فلفل الكحل، شوية الكركم، شوية فلفل الاحمر، وشوية توم مرحيه، وشوية ملح، وخلطتهم باش الكبده يدخلوا فيها التوابل ويدخل فيها البنه تاع الطوماطيش والبصل والطرشي. هكذا مرة مرة على مرة حركوها باش ما تلصق لكمش. وهنايا زدت شوية زيت، مع الاول كنت درت غير شوية، ومن بعد زدت لهم مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا وخلطت. وهنايا كي تقلات شوية مرقت بكاس ماء كبير وخليتها تكمل الطياب تاعها. هنا راهي طابت كما راكم تشوفوا، راهي تكتك. وهنا la sauce تقدروا تخلوه كيما تحبوا نتوما، انا زدت خليتها تنشف شوية وهكذا راهي واجدة. زدت لها شوية fromage râpé cheddar من الفوق، غطوها وخلوا الفرماج تاعكم يذوب مليح. وهكذا الوصفة تاعنا راهي واجدة. زدت لها انايا من الفوق شوية معدنوس. شوفوا هاد اللوحة الفنية البنينه، المعدنوس خضر، la sauce tomate، وال fromage صفر ولا ابيض. وهكذا الوصفة ديالنا راهي واجدة، جات مجمره وبنينه بزاف. والحاجة الاهم سهلة مهله، تقدروا توجدوها في نص ساعة وما فيهاش مقادير بزاف، شوية خضرة وشوية كبده تقدر دير لكم فطور. تقدروا تزيدوا معاهم les frites ولا الروز كيما تحبوا نتوما، ولا ديروها des sandwichs. هكذا ما بقى لي غير نقول لكم اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تسيوها، وما تنساوش تروحوا تشجعوني وتخلوا لي j'aime وتبارطاجيو la vidéo مع الناس اللي تعرفوهم، وهكذا تلحق الناس واحد اخرين. ونتلاقاو المرة الجاية في فيديو جديدة ووصفه جديدة. سلام.